السلام عليكم. جايه لكم النهارده بعشبه مهمه جدا جدا، هتفرق معانا في تحسين القومه بتاعتنا لدور البرد وفي نفس الوقت في علاج دور البرد. العشبه دي سمعنا عنها كتير، لكن المواصفات بتاعتها في علاج دور البرد يعني مواصفات خيالية. أول حاجة العشبة بتاعتنا هي حب الرشاد. حب الرشاد من المميزات المهمة جدا بالنسبة له إن أولا هو بيساعد في تنقية الدم من السموم. تاني حاجة حب الرشاد بيحسن من صحة الجهاز التنفسي بشكل كبير جدا جدا. الناس اللي عندها ضيق في التنفس بيساعد في علاج ضيق التنفس. الناس اللي عندها كحة مصحوبة بلغم، حب الرشاد بيساعد في إن هو بيدوب البلغم ده وبيساعد على طلوع البلغم. تمام، فهو ممتاز جدا جدا لحالات الكحة، على عملية تجديد الغازات في الحويصلات الهوائيه، بيحسن من صحه الرئتين بشكل ممتاز جدا جدا. كمان بيساعد في تقويه المناعه بشكل ممتاز جدا. كمان بيساعد في تهدئه الالتهابات اللي بتكون حاصله. مهم جدا جدا يا جماعه علشان تحسنوا من صحه الجهاز التنفسي بتاعكم، عشان تقدروا تقاوموا في ادوار البرد، وعشان تحموا نفسكم اصلا من ان انتوا يجيلكوا دور برد. الجرعه بتاعته هي معلقه صغيره، نقدر نستخدمها مره واحده بس في اليوم. تمام. طريقه الاستخدام انا قلت لكم عليها قبل كده، وهنزل لكم فيديو بمشروب مهم جدا نقدر نعمله. اولا في تقويه المناعه وعلاج دور البرد. تاني حاجه هيساعدنا بشكل ممتاز جدا في تظبيط سكر الدم. جربوه، قولوا لي رايكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك وشير، وتعملوا سبسكرايب لقناه اليوتيوب، وفولو على الانستجرام والتيك توك. السلام عليكم.